الحمد لله، الحمد لله إنه في عنا عيش مشترك بلبنان. هلأ صحيح إنه صرنا شي سنتين من دون رئيس جمهورية، وبتقول دراسات إنه الواحد بده بين 18 نهار و254 نهار ليخلق عادة جديدة، habit جديدة. لبنان صار له شي 500 نهار على هالحالة، خلص تعودنا، خلقنا habit، عادة صارت. وصحيح إنه مجلس النواب مش عم بيجتمع، خلص تعودنا، عادة صارت. وصحيح إنه ما في عنا رئيس حكومة من شي سنة و3 أشهر، عادة صارت. بس الحمد لله، الحمد لله إنه في عنا عيش مشترك، لأنه لو ما كان في عنا عيش مشترك يمكن كانت مؤسسات الدولة وقفت تشتغل. شوفوا لأي درجة.